ساعدك؟ ايه يلا احملي هول وشي، تعال. Okay. Thank you Classic Burger. Thank you guys. Thank you. Classic Burger، Classic Burger، Classic Burger، Classic Burger، Classic Burger، Classic Burger. بحبكم كثير كثير كثير، وانا من مشجعين Classic Burger. وانا كمان. و I love you Classic Burger. و thank you so much على ال burgers الحلوين واللي لحظة لحظة لحظة، شو كاتب فيها؟ صراحة بنطر نهار الاربعاء لك شو كاتب اكل Classic بال fries؟ برجر. لحظة لحظة. ابغى رح تقعد هون علي؟ Classic Burger. ايه لا تبغى تيجي، تعال خلاص. لا خلص قاعد هون، معلش. في عندنا شيء؟ هذا اللي عندك. لسه عيدنا. الجزء الثاني. هذا ايش؟ عندك؟ Oui. كل شيء مثل بعض، كل شيء مثل بعض، no chicken. Chicken. هذا ايش beef؟ كلاسيك يعني beef. دقيقة، فين beef؟ نحط chicken. ما ابغى chicken، ما ابغى chicken. هذا كلاسيك هونيك. حبيبي انا ما ابغى chicken. كلاسيك هونيك. خليه خليه. هاد كيس كلاسيك فيه beef. وهذا ايش؟ حطه محل وجيب. هذا beef. مش هيك؟ هيدا. هون كلهم يلعبوني. اكيد. علوش، تعال تعال نجرب. اجاني هلا تويتين. مريض مريض. ألبوم tweet. Haters gonna hate. بودعك يا ظن الخير. احكي مع امي. انا عم ببكي اسمع، والله ما هذا شيء يسوى جديد. الدنيا دونك. شيله كمل الالبوم. ماما توحشت بابا وانا كمان. خليني صورة مين يا معك. حبيبي؟ انا وياك. من يمين ولا من يمين؟ في تويتر. ما كثير حلو صورك كثير اللي بدك تعمل. السلطات التونسية. لك انت مثل كمان ولا مرة طلعت نسيم هايدي فاينة. انا ولا مرة انت طلعت. طلعت ولا فاين؟ لا. طلعت ولا سافرت؟ انا انا اخذنا هاي هذه. هو ليه شايفينك؟ انا خليني هيك يا ايهاب، اخذت معك. وصلوا كادواتي، وصلوا كادواتي. نصب ده مش اتاي. اتاي عملت اختي اتاي مغربي. باين. انا شفته في المطار. هذا باين. ولا حدا. حتى journaliste جزائري. شفته في المطار. شي حاجة خدينا من نور، شايفه في المطار؟ شايفه في المطار؟ نفسك نفسك، وحتى انا. اسمع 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 اسمع. كده في المكان. ما شفته. قلت لك في طلعت طلعت. الحين قالك الحين ما حد عرف، ها؟ نعملها. لا. لا غابل. يا اهبل. غابل. ادم كويس، بتعمل زي ما الراجل بيعمل، صوتوا الاربعة زي ما انتوا حابين. Okay، صوتوا على الرقم. سوريا بابا. Okay، صوتوا على الرقم 2. لازم لازم. استنى يا حبيبي، استنى. حب الوطن. لا فاهم. هيدي مرتاحة مع نفسها. ولا مشكلة، حتى غير كده ضربت. طب سامحني بيسو، سامحني. مين؟ ايه please. مين؟ سامحني. كلهم صوتوا على رقم 3. صوتوا على رقم 3 و5. ماما توحشت بابا يا بابا. 5 مش موجود، 3 كويس. وانا كمان، بس لسه في الشغل وحياجي. حنونه وين؟ لحظة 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 لحظة، بدي زقفوا بس، بعدين بدكم ليه زقفوا please. زقفوا زقفوا، نسيم زقف، زقفوا زقفوا، عباس زقف، بس كرمالي زقف please. كل كاميرات تكون على الطاولة لهون، قد ايه مش شايفين هذا المشهد؟ من سنة ونص باين. كلنا قاعدين على الطاولة لأول مرة بالأكاديمي، زقفة لأحلى شباب وصبايا موسم ستار أكاديمي 11. وبدي أقول شغلة، هالعلاقة اللي هون إن شاء الله يا رب، إن شاء الله يا رب تدوم وتدوم وتدوم، لأنه ما في غير الصداقة هي حناخدها من الأكاديمي. احنا كلنا كلنا كلنا، واحنا كلنا كلنا كنبغيو بعضياتنا. وكنا ايد وحده، عافاكم please. حتى واحد ما يبقى يعير شي واحد. حتى واحد، حتى واحد ما عنده مشكلة مع شي واحد. كلنا كنبغيو بعضياتنا، كلنا كنحبوا بعضياتنا. حدا زقف معي، حدا زقف معي. علي بعدين بتاكل. علي علي بسرعة بسرعة بسرعة. تصويت على 4، كلنا كنبغيو بعضياتنا وما كنحتاجوش. وصوتوا على رقم 2 بلا. ونسيم احلى في الدنيا. بالدنيا. يا سبحان الله بياكل بهيك برواق، كسر الصحن والطاوله والبطاطايات. ياسين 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 حبيبي. ياسين. لا لا شكرا هايدي. زقفة لمبال جديد من لبنان، زقفة لأحلى مبال. ما بناكل يا عمو. خذي عندك الكرسي معك بالليل. ما هي اللي بحب هذا بيترك اكله تيزقف. عيوني مش هيك علي ما زقف ولا مرة. شفتي؟ ليه حسيت بالتدوير؟ شباب منورين. هلا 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 بريحة هالي. شباب علي العائلة السعيدة الموسم الثاني. حتى يلا رايحين. بعد خروجك من الأكاديمية. أنا حتى بين طلعت؟ حتى يومين وتنتهي الأكاديمية وتسكر الأكاديمية. نتمنى وإن شاء الله اللي عنده شي مشكلة مع شي واحد، اللي زعلان من شي واحد، نتراضيو ونخرجوا زوينين، نخرجوا متصالحين. ايوه لا صح. ان شاء الله نخرجوا وخاطر صافية. انت قلت لي. ان شاء الله يا رب. كيعاملني بحقه الصغير وتنبغي بزاف ونقول قدام العالم قدام الناس. وصوتوا له على رقم 4. صوتوا له على اتكلم معاها دلوقتي. لا اسكت. Thank you Classic Burger. هلا بريحة نسيم نسيم نسيم. عشان اخر.